شنو عندك؟ عندك هذا Phthirus pubis، زين، بس stage وحده اللي هي ال adult stage. شلون تفرقه؟ قلنا راح يكون شو اسمه shorter يكون واسمن يكون، okay، يعني قصير وسمين. ايضا شنو بعد عندك بال posterior part مالته؟ هي last abdominal segment راح تكون notched و inverted V shaped. هاي شوية تكون notched هنا اذا تلاحظها بال posterior part مالته، زين. فهي اهم شيء طبعا حتى تفرقها انه يكون الشورت وسمين يكون. هذا هو، هاي Phthirus pubis ال adult stage او pubic louse.